c'était une très belle expérience, à tel vu que je ne fais pas partie du domaine artistique, donc plutôt d'un autre domaine qui est le marketing. J'ai fait du théâtre avant, mais pour moi, c'est la première fois l'INERF devant une caméra. Ce qui m'a encouragée, c'est la présence de Tarat en tant que directeur d'acteur, à part les Ouarazli. Donc ça m'a boosté, ça m'a encouragé, ça m'a donné confiance. Et effectivement, d'ailleurs, le coaching MTO et tout ce qui est direction artistique, Khaletni Kun Andi, une vraie ma'ta confiance, ou je MTO Kun naturel, tel que Habit en al-Narmul Roy. Donc le personnage, c'est un personnage de, je peux dire que c'est un peintre, donc c'est un personnage positif. Il est le seul personnage sans problème. Marim, pareil. Donc c'est un personnage sympathique dont le côté livre est souvent taquin. C'est un personnage très sensible, très humain, très généreux. Il est mature aussi. C'est un personnage qui apporte choyé hakma, choyé nasaïh. Le fanen, positif au mujtama. Bon, Hasmi Koulou Barcha Krib Mni Barcha Fdenya, le personnage Krib Mntbiati, donc j'ai pas trouvé beaucoup de difficultés. Voilà, donc Hasitou Mni Hachetou, le personnage, et j'ai donné le meilleur de moi-même, et j'espère que ça va plaire à tout le monde. Rabbi Nistaz, Nikon Hai, Nasil Koul, Li Khedemna Felmousal, Salian, Belhak, Tlathin Halka, Saïba, Maata, Tadeo Alina Fusoul Koul, Mnishte Hatna. لين وصلنا للصيف اليوم واحنا نصوروا فما برشا ناس تعبت وناس سهرت الليالي وتصبيحات وكذا وساعات تصوير. نحب نحيي مرتي وزوجتي وعشيرتي رفيق الدربي معناتها خاطر صبرت معايا بالقدا وضحات معايا ودخلت حبت تتعلم شنو قاعد يصير وكذا. كانت لها اول تجربه نتصور اللي هي اون اكسبيريونس بوزيتيف وخذت دور وابهرتني باداء تلقائي وتشوفه معناتها تتفرج فيها عمرك ما تقول هذه أول تجربة يعطيها الصحة. ونحيي برشا المهدي نصر اللي أعطاني ثيقته وعاملني بكل لطف وبكل لين وأعطاني قيمتي اللي نستحقها عكس برشا الناس أخرين. وبارك الله فيه يعطيه الصحة وإن شاء الله تستمتعوا في مسلسل يشد الانتباه. هو البرسوناج ايتي ديفوالي معناتها سي بون توا نجم نقولوا اللي هو شخص سلفي جهادي ولا عافي بالك ماني فيك بالحق ماني فيك على الاخر تجربة أصعب مرة في حياتي نمثل معتها داير عندي شاهد مريم كانت حاضرة وكذا معتها دور صعيب على الاخر لأنه ما عندكش مكونات الشخصية ما عندكش ما تعرفهاش حاجة نتفرجنا فيهم في التلفاز نتفرجوا فيهم في شنو يعملوا شنو كيفاش ما عندناش فكرة واضحة على الأبعاد نتاع الشخصية معناتها باش تركب شخصية يلزم عندك أبعادها كل النفسية الاجتماعية الجسدية كذا ذوما ناس ما نعرفهمش بالبدا هما شخصيات تعيش في الظل تعيش في النومبر وكذا فحاولنا معناتها بالخيال بالشيء اللي نعرفوه هكا شويه بنسمو عليها نصوروا الشخصيه هذه نتقمصها اللي هي معناتها شخصيه مختلفه جسديا عليها وفي تركيبتها النفسيه وفي كذا معناتها سي ان فري رول دو كومبوزيسيون رغم اللي هو راه ماهي الشخصيه حاضره برشا في المسلسل لكن انا ما ناخذهاش من زاويه نظر هذيك حاضره برشا والشويه هي شخصيه معناتها حاضره دراميا في وسط المسلسل وما تنجمش تتعدى ان بيرسو وشخصية تونسية معناتها يتكلم بالتونسي وتونسي ويعرف تونس وعنده قناعات اللي هي مش بالضرورة نتفقوا فيها معها ما نتفقوش فيها معها معناتها شوف أنا ديما الشخصيات اللي عملتها هي شخصيات بالأساس نحب نحاربها معناتها عمري ما خدمت الشخصية البوزيتيف
انا بيرسوناج بوزيتيف اللي انا نحبه ولا ندافع عليه. معناتها انا غالب ظهري يمكن في التمثيل انا شاهده ماهوش كيفهم بالكل البيرسوناج الكل. انا ديما عندي شخصيه شريره انا لازم نحب نحاربها فنتقمصها بعد ما نعرفش شنو تعطي. معناتها فهمت عكس الدنيا والله عكس الدنيا عندي شاهد معناتها شاهد من اهلي